Salut tout le monde. Salut. On se retrouve pour une nouvelle vidéo, hashtag AskCT. Le format de vidéo, on répond à vos questions, n'est-ce pas? Oui, il n'y a pas de problème, voilà. Je suis déjà. راهي أعرفهم على les questions et توجد فيهم. Donc, إذا عندك une question ولا كي تشوفي في هذه la vidéo, خليها في les commentaires et نبدأ. La première question, c'est une dame Hadi اللي كانت بنتها دوك على 3 ans sa fille وشهرين كانت بنتها بزاف تشوف التلفزيون والتليفون ومن بعد تبعتها عند une orthophoniste pendant 3 mois à raison de 3 fois par semaine. C'est un bon rythme يعني باش نلقاو نتيجه ايتو مليح. هذا هو الريتم يعني اللي يخليك تافونسي داكور. وبيان سور alors là الاستيعاب نتاعها في الدار البروبليم فريمون تشوفي النتائج au bout de 3 mois ديجا تبداي تشوفي بلي الطفل بدا شويه الا ما كانش يهضر بدا ينتبه للغه الكومبورتمون تاعو يتسقم. بارتير دو 6 موا تقدري تلقاي ميم انتاجيه يعني يبدا الانتاج ماشي يهضر كيما اللي قدو لا مي كومام اوليو ما قاعد ستاغني لافونس. هذا هو. ولكن ما نقدروش نحبسوا الكفاله العلاج في 3 شهور برك ما امبوسيبل فو ديباسي فو ندوزو كي والو 6 شهور. هنا هي جوستومون نظرا للظروف الماديه بيان سور الانسان كيما يقولوا حنا ما يقدرش يدير هكذا. ولكن عندكم لي ماما عندكم فرصه انكم في البيت تعاونوا ولادكم تقعدوا تلتزموا توجور بلي كونسين. ما كاش تليفون ما كاش تلفزيون ما كاش كيما يقولوا الطفل يدير واش يحب. هادو كامل نهضروا لغه واحده كيما نهار الاول يديروا لكم الارشادات الاوليه كي قبل ما نبداو نديروا العلاج. دوكا تيك لا الطفله يعني مع العمر تاعها ثاني كيف ماهيش اكيد تحسي فيها بلي مازال اكيد تشوفي اكيد تقارني فيها. نقول لك برك حاجه قلتي لي اسكو ندخلها للروضه والروضه فيها اورتوفونيست. انا نقول لك دوك الا كي حابه العلاج على بالك وين يندار. الا كي حابه تدخليها للروضه باش تندمج ولا هذا لا يعني انه علاج لانه يكذب عليك. المكان المخصص للكفاله هو مكان نحبوا لك بروفيسيونيل. لازم يكون مكان بروفيسيونيل. والعياده يعني تقدر تكون في لاكريش مساعده مرحبا بها اللي تساعدها. ولكن يبقى انه الكفاله تكون في اطار ما نعرف نقولوا بروفيسيونيل. لازم يكون الاطار مخصص له. نعم. ربي يعاونك ان شاء الله. ان شاء الله. اي بي هادي فرانشمون لو كان سي سا فوز انتيريس راح نديروا دوره على الاطفال اللي عندهم هذه المشاكل. فوالا جوستومون اون مامون باغي نقدروا نعاونوها دون لو سونس نديروا لها كيما يقولوا حنايا على لو كاد تاعها نديروا لها كيما يقولوا برنامج بيرسوناليزي مخصص ليها باش نعاونوها اكثر. واش زياده واش راح تشوف الدوره نقدروا نزيدو نعطوها شويه دي كيما يقولوا دي شوز ا فير ان بروتوكول ا سويفر. كاين هاد لا دام اوسي تقول بلي عندها بنتها عصبيه بزاف تحب التنظيم تحب الترتيب تخدم شغل ودي فوا تداوس مع خوتها على جال هادشي. ما عطاتلكش لاش تاع بنتها بصح قالت لك كيما بنتي جاب لي ربي الفوتير قدي. انا جو سي با ديجا الانسان على بالك اللي مهوس بالنظام تو سا بو رونتري دون لي اوبسيسيون. يحب يقول شنو هما لي اوبسيسيون شو اللي ما نقولش وساوس بالطريقه اللي راح تفهموها لا ولكن يحب كلشي مرتب ما يحب حتى حاجه. هذا يقدر باسكو من قلقيتو يقدر يديك الحاجه اخرى. دونك معليش نحبوا الشغل نخدموا نرتبوا ولكن الدنيا كي تخرب سي با ان بروبليم ماشي كيما ننظمها. هذه تجي شويه ثاني تيجي قلق والانسان يحب يبين حاجه من وراء هذا الشيء كامل او يرسل لك ميساج انه راهو مقلق. دونك يحب يبان بهذا بلي راهو شخص ايجابي راهو شخص او يخدم راهو تشوفا يحب يفرحك. ربما كاين عدم رضا كالكو باغ على هاد البنت دونك تحب تبين بلي هي شوفي انسانه مفيده انسانه ولكن ماهيش فايقه روحها راهي تروح شويه في الافراط. دونك هنا واش تعملي اوتون كو مامون انت بدلي لها لو كوتيديان. قولي لا ماشي كل يوم شغل بنتي اليوم عندك بغيض ماركيها سبور دير لها كاش حرفه تشوفا ايساي بدلي لها لا روتين تاعها بس سينو سا با ديفنير ان اوبسيسيون مدام. معك ماشي مليح داكور مدام. بون كوراج وحسني العلاقه معها
تقربي منها ليها. فهمي واش بها يدو. قالت لك هذا عامين 3 شهور يفهم كامل الكلام بصح جوستومون ويشاهد بون ما كانش يشاهد التلفاز مع الاول كان ممنوع عليه بصح دوك راه يشاهد التلفاز بون ماشي كيقفل عامين معناتها يشاهد التلفاز ماشي هذه هي العبره انه الطفل كي يشاهد التلفاز ويكون عنده نقص لغوي ما حش يعاونو كامل اذا منعناه ومن بعد خليناه وحنا على بالنا بلي هذا الطفل راه يعاني من نقص لغوي انا ما عاوناش لانه قلنا التلفاز والتليفون راح كما يقولوا حنا يلاس لونفون ستاغني يخليه مستغني دوك ماذا بيك كما يقولوا حنا دوكاتيك تنقصي وقت التلفاز لو ماكسيموم وتسي انت اللي تتعاملي مع الطفل تاعك انت اللي تعلميه انت اللي توري له انت اللي تهضري معاه اذا شفتي ما قدرتيش وحدك انا في رايي الاختصاصي المختص يعني هو اللي يعاونك في هذا الشيء باسكو عامين 3 شهور ما بقناش نزيدو نستناو نورمالمون قلنا بلي دوك التشخيص مبكر والكفاءه المبكره توت بريكوس كل حاجه لانه رانا في وقت انه الاضطراب اللغوي تم يروح لي الاضطراب السلوكي معاه يجيني طيف توحد يعني هادو كامل راهم يجونا بطريقه ماناش نتحكموا فيها داكور ماشي كيما يقولوا لنا العجايز يسمحوا لي ولكن انا وليدي كان هكا ودوك ينطق ودمو ثقيل هذه كانت زمان الحكايه هذه دوك تبدلت كتبدل كلش واحد المراه دايوغ في عمرها 30 اللي انتيريور ديزاينر دير ديزاين دانتيريور سي اون بيرسون تري كرياتيف دخلوها ماليها في ماريكان اون ايكول تاع لي هيبستر اي ان فيت في هذيك ليكول les enfants et les adolescents ما لازمش يشوفوا تلفزيون حتى لاج دو نورمالمون حتى لاج دو 12 ans vous imaginez طفل حتى 12 سنه حتى 12 سنه ما كانش تشوف التلفزيون مي واحد الطفل دوكا راهي فرانشمون تري كرياتيف ديسيني دير كلش فرانشمون واو واحد لو ريزولتا سي اون بوفي مالوغوزمون معليش حنا نقولوا 5 سنين 5 سنين نحكموا فيهم نو وي ومالتيك نشوفوا على حساب فوالا ميرسي اكرام الاكسبيريونس اكرام هنا عندي طفله بون مرات تهضر على وليدها بلوتو اللي عنده قد فرط نشاط ما باش كون قالها بلي كي يكون انستابيليتي موتريس حاب يقول يبوجي بزاف ماشي معناتها تمتم ايبر اكتيفيتي كيما يفهموها لانه ليبر اكتيفيتي سي اوت شوز اوسي ومعليش نقولوا عنده افراط حركي هكا وخلاص انستابيليتي موتريس عنده 3 سنين ونص عييت راني دخلته يقرا تحضيري 3 سنين ونص يقرا تحضيري واو اولا كي يروح يقرا ماشي راح يحبس لك من هذاك الزغيد ماشي معناتها كي يقرا او كونترير 3 سنين ونص اسكو راه واجد للقرايه نو اون بليس عنده عام ونص عدم استقرار بكري الحركه تاعو راهي غير مستقره دونك حتى اللي عنده 5 سنين ماهوش واجد ما بالو كي 3 سنين ونص نحبسوا شويه نريسبيريو ونقولوا بركات من هاد كما يقولوا الرايات اللي راهم يدونا للتهلكه ما كانش تحضيري في 3 سنين ونص ما كانش كاين لعب كاين اون ايدوكاسيون ا سويفر تربيه معينه الطفل اللي بوجي بزاف اللي ما ياخذش رايته فيها يد من التربيه فيها يد من القلق في العائله لازم حنا اوتون كو بارون اوتون كو اهل نريفيزيو روحنا كيف نربيو ماشي نعيطوا وني طول طون ستريسي ونحب ولادنا يكونوا كالم ما كاينش منها وباش نقولوا الطفل يكون واجد باش يقرا ولا يلق يكون يخدم النشاطات تاعو اليدويه ولا بطريقه كما يقولوا مستمره ما يحبسش ما يواسيش يعرف يحكم الكرسي انت تضلي تقولي باللي ما يقدر دوكا اون غيومي يقدر من بعد كي يدخلوا حاجات اكتسابات اللي كبار عليه والغالب سي سون سيرفو اللي ما يحملش تما ما تقدريش تفورسيه باسكو حنا لو سيرفو تاعنا ما تفرحيش كي تشوفيه يفهم لك ديك دقيقه حاجات تو لا سويت اي بي لافون ا مومون دوني يكرا من هذيك لا شارج باسكو ماهوش الريتم تاعو ماشي وقته قالت لك عندها زوج بنات تاعها مثلهم فرنسيه من الولاده وبلا ما ينساو العربيه
ويهضروا مليح. قالت لك عمرهم دوك 5 و4 5 و4 وحبت تدخل الانجليزيه. انا قلت لك البيلانغويزم ولا لو بلوريلانغويزم كي تكون لغه، كاين لغه اوليه الاولى مليحه ودخلنا الثانيه وحبينا ندخلوا الثالثه ما كاش مشكل. بس يكون في الاول يكون عندي لغه نعتمد عليها ونتواصل بها، وبعد ذلك نقدر ندخلوا بالعقل لغه ثانيه. مور اللغه الثانيه نشوفوا بلي الطفل يقدر يعني يستوعبها هيتو نحكموا الثالثه ما كاش مشكل، لانه القدره تاع الطفل موجوده ما تخافيش. فقط التوقيت والطريقه هي المهمه. بيان سور على حسب الطفل، كاين عندهم درجه استيعاب هايله خاصه في اللغات لقايهم هايلين. دونك نشجعك الا شفتيهم هذه موهبه تقدر تكون ثانيه. وي فريمون باسكو جي رونكونطري دي جون هكا. عندي واحد وليد خويا عمل هكذا، الله يبارك عليه. الله يبارك عليه في لي لونغ سي ان شاطر. الله يبارك. هذه سي اون ماما مسكينه لوتر جور شافتنا نهضروا على ديك تاع على لو بوك تاع فورتنايت كوم عندها وليدها عندها 8 قالت لي جيمري بيان بون هو بور لوي pour elle plutôt il est petit يحب يلعب il a 8 ans. قالت لي j'aimerais bien que vous nous parlez un peu des jeux. انا هضرت معاه منصف مع الكبير باسكو انا نهضر معاه يقول لي نو سي بيان لي جو كنت عارفه الكبير الى 19 ans هو ما يلعبش فورتنايت. Non mais il a joué à d'autres jeux et il a joué aux jeux. Il y joue toujours mais ماشي فورتنايت. mais ماشي بهالطريقه aussi. فوالا بالعقل دوك كي يكبروا يبدا يعرفوا صلاحهم يبداو ينقصوا ويتو. مي سكو جو دوموند انايا جو دوموندي قلت له قلت له نعرف غير السلبيات في لي جو كاش ما كاين ايجابيات. رحت له لا كيسيون هكا قال لي وي ماما فيهم ايجابيات. قلت له شنو مثلا؟ قال لي باغ اكزومبل تولي انسان فاطن تنتفق الحاجات يعني كلي شغل يشطرك لو جو. قلت له اوكي دي فوا يشطرك بصح تولي شويه خفيف معاه. قال لي هذيك ساغست من بعد كل واحد كيفاه يواسي. هذه الاولى. قال لي تو دوفيان سوسيابل. قال لي باسكو دوك هذيك لو جو كيما فورتنايت قال لي فيه لعيبات بزاف يتهضروا لي زامي. قال لي في يعني دي مي فات اتونسيون ما تخليهش يهضر مع لي زيترونجي يهضر غير مع اللي يعرفهم. بيان سور اكزاكتومون لازم توجور تعسي. قلت له زيد واش قال لي لا كورديناسيون نعود نماني مليح يديا مع عينيا كل شيء يعني كاين تنسيق. فوالا بور لوي سي هادو هما لي بوين بوزيتيف. قال لي تولي فاطنه تولي بور لوي سي بوزيتيف. Moi, je ne vois pas trop, mais tant que... Oui, mais il faut pas... Parce que j'aime pas aussi, donc... Ouais, j'aime autre chose. Bon, معليش هذا وقتهم لا غالب احنا نقولوا بلي هذا وقتهم. قلت له بصح لو كان عندك نصيحة تنصحنا بها واش نديروا؟ قال لي الوقت صح. قال لي ماما الوقت شوية يبوف بوكو طون ياكل بزاف الوقت. لي جو ياكلوا بزاف الوقت. قال لي ثاني نحضروا من قال لي باش ما يوليش اديكسيون معناتها ادمان. قلت له بصح كيفاه باش ما يوليش ادمان؟ لازم نعرفوا كيفاه نوصلوا التوقيت. قال لي ماما ما يخفالكش بلي كاين ناس جينيتيكمون بارلي يعني يحب يقول في الجينات تاعهم عنده هذيك الميل للادمان على الشيء. انا شفنا دراري تعطيهم ان جو لا فواتور يدمن عليها يقعد ما يبوجيهاش يلعب واحد لي تروك يقعد لاصق فيهم. تشوف عنده ان جو فافوري ان تروك. كاين تحسي طفل الا حب حاجه ما يبدلهاش، حب ماكله ما يبدلهاش. هادو هما اللي تحذري منهم. عباك الفت لي فريمون نقطه مهمه منصف اليوم. قال لي برك لا بيرسوناليتي الشخصيه اللي تكون عندها ميل انه للادمان على الشيء معناتها يحب يشد هذيك الحاجه ويقعد فيها ويكرر. قال لي هذاك ماذا بهم لي بارو من الاول يفيقوا لهم. قلت له اسمع هذا هو صح مربط الفرس، انه الانسان اللي ما يقدرش يغير اللي ما يقدرش يقول ستوب. انا بيرسونيل ما عنديش هذه الحاجه دونك كيما نقولوا جاتني جديده هذه النظره. ما عنده الحق ان فيت كنت عنده الحق صح. وانا نلاحظها عند بعض الاطفال اللي نشوفهم اللي يميلوا كيما يقولوا لوتيزم ماشي سي دي زوتيست ولكن يميلوا يجيهم طيف توحد ولا نلقاو بزاف دي زونفون يحبوا الحاجه هذيك بالسيف يقعدوا معاها يحبوا هذيك لا روتين تبقى غير تعاود سون كنقولوا عليهم سي دي زوتيست ولكن عندهم بروفيل هكذا دي فوا يدخلهم في لي تروب دو سبيكتر اوتيستيك. ما قلتش بلي هادو كامل راح يدخلوا في الاوتيزم لا ولكن يقدر يجيهم بطريقه اخرى يهضروا هما وكل شيء سون سوسيال ولكن يولوا شويه اديكت
شغل يحكموا ما يحوسوش يفهموا. دونك اذا وليتكم هكا فيت اتونسيون باسكو علاه يخلق لك من بعد جو من القلق عند الطفل. يفو ميو من الاول ستريكت ديبرونشي حبسي ما كانش هضره ماشي هو اللي يحكم وبلا العياط يتوا ديبرونشي خبي في الخزانه يدخل من يخرج من نخصص لك وقت ما كاش مشكل مي وقتك هذا هو با بلوس خلاص نص ساعه سي بون باش ما ندخلوش باسكو كي يكبروا ندخلوا في حراك ويقعد في السكاره نخلي له ان شونتاج سي تو في سا تو اورا سا سي تو في سا تو اورا سا ولكن افيك ان طون ليميتي بعد بالعقل يتعود ولكن ما تخليهاش تتطفر من دوك ومن قبل هذه تقول لك اكرام واش راكي سي جونتي سافا تري بيان وانتيا اكرام انت سوكسي مع الناس قد وحده عندك اون فوا كي مو ريكونفورت با ميرسي قد كان عندي توام عمرهم 4 أشهر وحبيت تنصحوني كيفاه مسكينه قالت لك شغل اي خايفه من التوحد 4 أشهر عندهم ما تخافيش مدام كما يقولوا احنا صح مليح الحذر. انا واش نقدر نوصيك انه الدراري من الاول تقدري تعرفي باسكو دي فوا سي جينيتيك بون جينيتيك دون لو سونس انه يكون كاين في الاستعداد وراثي في العائله ولكن هذا تفعلوا من الاول انه الطفل في الاول ما يخسرش فيك ملي يكون بيبي يسوي با il est pas le regard le contact visuel الغزره هذيك ماهيش معاك كي تقربي ليه ما يضحكلكش هذا هو الطفل اللي من الاول يعني لا كان بصح عنده لوتيزم جينيتيك يعني سافي با وي من الاول ils sont rares ils sont pas يعني ماهمش منتشرين باش نقول لكم ils sont rares mais ومعاهم تمشي الخدمه لا بريزون شارج ما تخليهمش كيما يقولوا حنا من الديبي زعما كون تكوني شاطره دوك شوفي حنايا مالوغوزمون انا درت لي عندي تجربه شخصيه ما يتيغيوش عندنا حتى الطفال حنا بروبليم عندنا بروبليم بزاف ما يشوفوا هاد لي تري حباك يقعدوا يسناو وتقول لك وحده تقول لي قال لي البيت جات وحده تقول لي قال لي جينيرال وحده تقول لي قالت لي يما وحده تقول لي قال لي راجلي ما حبش حباك قال لي قلت لي ما انا ما ندخلش في هاد الحكايه ما نلقاش روحي انا نفهم حاجه نورمال كي نشوف حاجه كي كلوش ميم لي سبيسياليست اون دوفري اتر على هوتور كاين دي فوا يسمح ربي يسامحهم يعني ربي يسامحهم كي ما يحبوش يخدموا مع انكا باسكو صغير باسكو يبوجي واش يقول لهم لا خليهم بعد او كاينين دي كيسيون بزاف باغ اكزومبل دي سبيسياليست يقول لهم دخلي للجامعه ولا دخلي كيما اون دوك تجي واحد لا كيسيون وطونك سبيسياليست تنصحي بهاد النصيحه دابا بدا ينصحي الام كيف تتعامل مع لونفون خدمي مع لونفون اما نقول له دخلوا لا كراش باش يعود يعرف يهضر ولا واش هكا يا ميدام نكونوا كيما يقولوا نكونوا واعيين لانهم حنا المختصين حنا الواعيين بون من هذه من بعد نروحوا للهضره هذه شويه دخلنا في حكايات اخرى ثاني دونك واش نقول لك شوفي لي هاد الدراري قاعدين ناشطه معاهم هضري معاهم غير يجوا لي جو دي في تاع دوك تاع 3 موا كاينين تاع لو تابي سونسوريال تاع ديك لو جو اللي تجي تاع لونفون اللي يلعبوها هكا معلقين تو تعرفي لي جو دي ديرهمش تلفزيون كيما كنا نهضروا ديرهمش تلفزيون يعني قاعد يلعبي معاهم عطيهم دي جو ايديوكاتيف تاع لي زونفون تاع لوغاج اي تو سا لي فوا ما تفشيش بزاف ما كيما نقولوا حنا ما تخليش لونفون يعني غير يبكي تكوني معاه وتخافي عليه خليهم يتطوروا سي فري توام يحتاجوا الى تربيه يعني دوبل انرجي دي فوا انا بزوان داد مام ان شاء الله ربي يوفقك ان شاء الله. ولا كاين دام موسي بدا عنده 2 ans et 2 mois قالت لك ما يهدرش ما يهدا وبدا يقول لي كالكو مو قالت لك بصح يفهم حنا قلنا باللي مع الاول الفهم هو يكون الاول ومن بعد يجي الانتاج ولكن 2 ans و 2 mois ولا تكون هناك كلمات يعني فوق 200 كلمه وبالتالي هنا قلنا انه الجمله هذيك البسيطه تبان الا ما كانتش بانت الجمله البسيطه معناتها كاين اشكال شويه في اللغه. اون اوتر كيستيون قالت لي وحده وقتاش نقدر نقول بلي وليدي عنده تاخر لغوي عنده 1.5 عام بصح ما يقول والو وبالمقابل يفهم كلش واش نقول له ويصفق ويعني يحب يقول يتفاعل. دونك احنا قلنا انه الطفل دابور كي يكون لاغيتو ا مومون دوني ا 9 موا الاصوات تولي اصوات يعني متنوعه وعندي فيديو قلنا خاصه غير بهذا الشيء بعد زيدي عاودي حطيها
اذا كان الطفل ما قالش بابا ماما يعني في العام ولا حتى 15 شهر ولا، ما نقدرش نقول لك بلي عادي، ما نقدرش نقول لك بلي رانا في تاخر ثاني، ولكن نقدر نقول لك بلي بدا يحضري، بدا يشوفي لي باغ اكزومبل ان اكزامان اورال، بدا يحفزيه. الا راكي تخلي له التلفزيون نحي، لا كنت تهضروا زوج لغات خلي لغه واحده. حاب يقول هيئي نفسك انك تتفادي الاخطاء اللي يقدر يوقع فيها الانسان. وربما هذا الطفل عنده استعداد لانه ما يخفلكمش انه في الاستعدادات الولاديه حتى التاخر اللغوي راهو من بين الاضطرابات اللي نقدروا تكون في لي جين تاعنا. اذا ما نقدرش نقول لك ما كانش ولا كاين، وقتاش نبداو نتقلقوا. انا بور موا اذا شفت الطفل ما يرددش وما يواسيش كما الاولاد تاع العمر تاعو، نبدا نقول بلي لازم نشوف يعني واش كيسكي كلوش، واش كاين. نشوف باغ ندير ان اكزامان اوغال، الا ندير لا تلفزيون نحيها، الا كان نهضر لغات يعني نخلي لغه واحده، الا كان يعني هادو كامل يعاونونا. بيان سور ما فيها والو، الا كانت تروحي تشوفي اورتوفونيست راح دير لك نورمالمون نعيطوا لها لا غيدونس. سي بور سا نقول لي كوليك تاعنا اللي راهم في المجال تاعنا الاورتوفوني، فات لا غيدونس كي يكون الطفل صغير، ديروا لا غيدونس. حاب يقول علموا لي بارون كيفاه يتعاملوا مع اولادهم، كيفاه يتجنبوا الاخطاء، كيفاه لا غيدونس. يا با ميو قبل ما يطيح الفاس في الراس. Mais après, à 2 ans, on prend en charge l'enfant. J'ai pris des enfants moins de 2 ans. J'ai pris une trisomie. À l'âge de 18 mois, j'ai commencé à le prendre. Et au contraire, il a évolué. On commence par des exercices de psychomotricité, par des exercices de très simples. Le souffle. Au contraire. C'est une dame qui a 4 سنين ونص دخلت école privée. Je pense qu'elle راهو في البريسكولير ولا غراند سيكسيون. ما قالتليش على هذا الشيء، قالت لي باسكو يبوجي بزاف يبوجي بزاف. دونك قالت لك يعني بوغال كي يدخل ليكول راح ينقص البوجان. ولكن في الاول قبلوه ودوك راهم يشكولها منه. دونك براتيكمون ما كاين ما راحش يقبلوه لها. لا بوجوت هذه اللي كتقولي عليها لانستابيليتي موتريس اللي هضرنا عليها، دواها ماشي لا كراش ولا المسيد، دواها الكفاله، دواها انك نتوما تاني تقوموا بواجبكم اوتون كو بارون. الا ما كنتوش صارمين في البيت لازم تكون هناك صرامه، لان الطفل ما يمشيش بقواعد هكذا بدون قواعد بلوتو في البيت. حاب يقول ديك الحاجه ما تندارش، ديك الحاجه ما عليهاش، ديك الحاجه تترفد، ديك الحاجه تتنظم، ديك الحاجه ما تتعملش، ديك الحاجه وقتها ولا ماشي وقتها. هادو كامل قوانين يتعلمهم الطفل من الاول في تربيته، وهذه تخليه الطفل منظم، طفل يسمع، طفل ياخذ الراي. وكي يدخل للروضه ولا يدخل للمدرسه واحد ما يشكي منه. ولكن باش نطمعوا نعطيه لواحد اخرين هما راح يسقموا، ما يسقموش مدام سي نورمال. هما في الاول هو في الاول ربما قعد لهم شويه عقل باسكو لا تيستي، شاف باللي قدر كيفاه يبوجي، ما حملش يعني كيما يقولوا ولا لطبيعته. دونك انت لازم لك هنايا نحبوا ولا نكرهوا خدمه مع بسيكولوج ولا بسيكو اورتوفونيست. كيما انا كاين ماما قالت لك وليدها في عمره 8 موا، قالت لك جازو تمتم، قالت لك في الاول كنت نقرا له قصص وكل حاجه، قالت لك بصح من بعد تحبس باسكو مع لو كان روبري لو بولو العمل تو. دونك راهي حسب التأنيب الضمير. قالت لك مانيش نعطي له بزاف من وقتها ايتو. جو كومبرون سي فري. عباك الامهات كي يكون عندهم وقت معمر العمل تاعهم من الصباح للعشيه يا حليل، كيفاه هذاك الطفل تلتي به، كيفاه نهارو كيفاه يقضيه، ومن بعد انت كي توصلي ما تفري مع هذاك العشاء، ما تفري مع هذاك الشغل، ما تفري مع الطفل هذا. سي فري كي سا دوموند بوكو دينيرجي دورغانيزاسيون اي تو. انا واش نقول لك؟ انا نقول لك ماذا بيك لو كان تقدري في العمل تاعك تكوني حليه. اسكو
كاين ايامات وين تقدري باغ اكزومبل تكملي بكري، باسكو العبره ماشي بالساعات، العبره بالعمل. يعني انت واش راكي تقدمي؟ نقدر في 4 سوايع نخدم خدمه تاع 12 ساعه، ولا تبرمجي روحك نهار طيبي بزاف وحطي باش كي تدخلي للدار تلتقي غير بهذا الطفل راك تسخني وتجيك ساهل. فوالا tu te fais aider par ta maman par je ne sais pas aussi. يعني يسهلوا عليك بعض الحاجات اللي باش كي تدخلي للدار شويه تلتقي بالك الطفل. بس كون تدخلي الكوزينه على بالي وي هذه سي اون مامون اللي عندها ان انفون تاع عامين و9 شهور، ما بقاش على 3 سنين. ياكوش نورمالمون هذاك هو نورمالمون il est propre باسكو علاش نقول لك يخي في عامين لونفون ديجا راهو عنده شويه رصيد لغوي، راهو يهضر. دونك نقدرون نقولوا ماماك كي تجيك بيبي ولا تروح تواليت هاي تواليت ووريلو وفهميه. ولكن بزاف لي مامون اللي يتاخروا في هذا الشيء سوا يكون بدهم ما يهدرش مليح، ولا تاني صعيب الى تيتو حاب يقول عنيد ما ياخذ لهاش الراي. لاكوش ما تقدريش تنحيها بلا ما تكوني كما يقولوا حنا وليدك ياخذ لك الراي، وليدك يستجيب للتعليمات تاعك، يستجيب للاوامر تاعك، يتواصل معك. كاين ماشي بزاف لونغاج مي مهم جدا يكون فاطن معاك. يعني واش تقولي راهو هنا. الا كان ما ياخذش الراي وعاندتي ما تقدريش تحلو لاكوش. دونك يفو دابور جيري لو كومبورتمون، لازم تتحكمي فيه كطفل كسلوك، لازم تكوني محوطه عليه بيان. بعد لاكوش تجيك سهله ما كاينش مشكل. دات لي وليدها في عمره 6 سنين قالت لك ما يحبش يقرا، ما يحبش يدير سي دوفوار، ما يحبش يلتزم بالاشياء اللي واجبه عليه. هنا نقول لك انه ماشي من اليوم هذا عدم الالتزام، ربما بان لك في المسيت باسكو بداو الواجبات، بداو القرايه، يعني الحاجه ملزومه وقت الصح بدا فوالا. ولكن هذا كان ما من قبل يدير غردو ويدير رايو. اذا اطفال اللي توجور كانوا كما نقولوا حنا شويه ما همش نقول يحبوا يديروا رايهم، حنا شويه ما كناش نوقفوا عليهم بيان كوميل فويتو نخليهم مرات نساد نسمحوا. يصرى لك هذا المشكل. دونك واش ديري؟ غير تروطار تعاودي تنظمي من دارها واش ديرها الطفل. كاين دراري ما يحبوش يقراو وما يقدروش يديروا الدوفوار، هذيك حاجه اخرى. هذيك ربما يكون عندهم نقص في القدرات، انه il est pas prêt même s'il a 6 ans il est pas prêt. مليح كون نشوفوا لونفون ونحكموا عليه. ولكن نعطيت لك الحالتين ماما اللي كي درنا لا فيديو تاع الحروف. دونك كيما هذه قالت لك شوفي قالت لك عنده 3 ans et 2 mois، قالت لك il prononce bien le m كيكون وحده. بصح كي نقول موطو يقول بوتو، خاطر واش تفهمنا ولا في الميم كيكون وحده يقولوا، بصح كي تجي قدام كي تجي مع الكلمه pour lui c'est un autre son. باسكو قلت لكم كي نقولوا هنا المخرج يجي سهل، غير يولي يقول ما ديجا كاينين تجيهم واعره ولا كاينين يتحكموا فيها سي بيان. اذا تحكم لك ديجا في هذه مليح، بصح غير يولي مع صوت واحد اخر حاب يقول شويه تتخلط له. وثالث بحكم العاده انه موطو والف يقولها بوطو. باش نحولوا هذه الطريقه واش لازم تعملي؟ لازم توجور تركزي بزاف على التدريب تاع الان هذا بلي فوايا بالحركات. ما كما درت لكم مو مي ما مو مي هكذا علول هكا، خليه ينطقوا كما يقولوا حنايا في الوسط في الاخر في بعد ندير حاجه بسيطه. ما كان نقول موطو نقول غير نقولوا غير مثلا نقولي مو، قولي مو قسميها مو، قولي تو يقول لك تو ديري بيدك هكا مو هو عندك تو شغل تلعبيها للدماغ. ماشي نفس الكلمه انزل كنت تقولي موتو حيقول لك بوتو، بصح كنت تقسميها مو وبداها يروح معك مو تحبسي تو وي سي تري بيان. عطيت لك حاجه هايله بالك
يرحم والديكم يا نساء. طفوه ماهوش يمشي يتكسر راح. شوفي دوك انا نكلخ لها ندير التلفزيون باش ياكلوا، ندير لها التليفون كوم ما كاش تليفون ما تاكلش. سيك واش ولفتي لها تعمل؟ دونك ولات هي تشونطاجي، هي اللي دير له شونطاج. جو مونج با سون لو تليفون، جو مونج با سون لا تيلي، باسكو حنا بور نو دوكا تيك خلاص ولفت، دونك بور نو خلاص دوك ما تاكل راحش تاكل. يا مدام اللي يجوع ياكل ولا ما تخافي. وشنو نو رومبلاس با ني سكر ني ريان. هذيك هي الماكله. Et لو كنت تقعد لا جورني c'est vrai que c'est des enfants têtus. Il faut bien commencer par ça باش تنحي من هذه الطبيعه. عندي deuxième question. C'est pour mon neveu. كبير يبيجي. Personnellement ما نعرفش ولا orthophoniste radio, je m'excuse. Par contre, s'il veut venir, il n'y a pas de problème. Essayez de l'aider suivant vos conseils. Allez les mamans, là, suivez mes conseils, يعاونوا في ولادهم. بانوا شويه وعطونا دي فيديو وين فو غاليري. allez كيما قالت لهم اكرام هاشتاج ستي ورينا ليفولوسيون تاع فو زونفون ou bien le souci اللي راهو هي. par contre son souci c'est quoi? C'est un enfant qui bouge beaucoup. وجوستومون في هذه الدوره هذا واش راح نهضر. il suffit pas que وليدك تروحي تقولي له قول في حاجه يعاودها. لو كومبورتمون قلت لكم اذا كان عندي ان كومبورتمون انستابل ولا تروب دو كومبورتمون ما درتي والو سواء في الحروف ولا في اللغه. il faut stabiliser l'enfant باش تستابيليزي. الا كنتيا تكوني قلت لك سالمه كيما نقولها. ou bien sûr عندنا des exercices de concentration, des exercices de psychomotricité اللي يخلوا هاد لي زونفون كيما يقولوا يركزوا. لانه الطفل اللي ما يركزش ما يقدرش يتعلم لا يهضر ولا ينطق وما يقدرش يتحكم. toujours la même, c'est toujours la même, oui. mais par contre هنا تاني بنتها de 4 ans كانت ما شويه ماشي مسرحه كما يقولوا بالعاميه في الهضره. دونك ان بروبليم دو لونغاج. نصحوها تدخلها للجامعه باش تتاقلم وتهضر. ما فهمتش هاد النصائح هذه منين تجينا والله ما فهمت. انا يفا نكتبش عليك عندي كالكان دو لا فامي هكا تعاون تقري في الجامعه ايتو دايرتها يعني كيما يقولوا حابه تعاون ايتو. قالت لي يطلبوا مني دي فوا دي بارون ما يعرفش ينطق هذه علمي له هذه ما كيما قالت لي طاطا قالت لي عييت ما نعرفش. قالت لي سي با قالت لي كنكون نحاول وكل حاجه. قلت لها يا اختي ماهوش دورك انت. دورك انك لا كنتي تعلميهم القران ولا تعلميهم هكا دي تروك برنامج هكا خفيف تربوي بصح ماهوش دورها في الجامعه تعلم الهضره للدراري. ما تقدرش بين 20 عقد. علاش راهم ينصحوا هكذا لي سبيسياليست ولا لي جون هكذا؟ اولا ماهوش دورهم وماهوش متخصصين. وحتى كي تكوني مختصه كون ما كنتش عندك ان باجاج وعندك تجربه ما تقدريش. لو ديبلوم لي با سوفيزون على بالكم. لازم نكونوا تاني نحبوا وكما نقولوا اون براتيك مع المشكل. ان دوك هاد لا ماما دخلت في حاجه اخرى. ان الطفله منين كان اللي نصحوها الله يجازيهم مشات دارت لها يعني في الجامعه باش تعلميتو بون لا علينا بصح كوم الطفله تبوجي بزاف قالت لك ضربتها اون بروميير فوا من شهريتو. كي هضرت معها لا ماما الاخرى سي اكسكوزي سوا ديسون بصح لا دوزيام فوا زادت كيف باسكو الطفل هادي البوج سي سور. قلت لكم لو بروبليم دو لونغاج ما يجيش وحده يجي فيه البوجان تاني كي ما يهضرش يبوجي ويبوجي دونك ما يقدرش يهضر وهي الحكايه راهي تدور. ضربتها ومن بعد قالت لها ما تقوليش لماماك. ومن بعد الطفله راهي في لي زونغواس نقلع في الشفار ديالها ما نروحش. واش دانا لهذا الشيء كامل؟ ولينا في حكايه واحده اخرى. دوك ما تقدريش ماشي انت اللي حتعاونيها. دوك لازم لك فريمون كالكان دو سبيسياليست. حب يقول ما عندكش خيار. اسواس وي باسكو لا دخلنا في ان تروك يعني حاجه واحده اخرى. لي زونغواس تاع لي زونفون ولي تروما وهادو كامل اللي يصراو ما يقدرش الانسان وحده يسلكها. Bon courage. En tout cas, c'était ça normalement le quatrième épisode à ce que c'était.
J'espère que راهم toujours يعجبوكم. Voilà. Donc dites-le moi en commentaire تاني وخلوا كامل الأسئلة تاعكم في les commentaires. Voilà. واللي ما جاوبناهمش ولا ما على باليش واش صرا جبنا البيت بحروا لي دي كيسيون دايوغ. دونك كاسكي فو فير عاودي فهميهم اكزاكتومون الخطوات اللي يتبعوها. ما تعودوش تبعتوهم باغ ميساج، ديروا في لي كومونتير هنا قد ما ديروا هنا في لي كومونتير. نتوما الاولين، نتوما لي بريفيليجي، معناتها نبداو بكم نتوما. ماتنو لي ميساج دي فوا يتبحروا لي، دي فوا نحل ميساج يصوتي لي انستغرام ما نلقاهش. على بالي تقولي ماما بالك كي تفتحي الميساج باغا دير توصي فيا انا ما نمش، يعني ما نمش. مسكينه تشوف دي فوا دي نوتيفيكاسيون تجي تعبز نقولها سيل تو بلي ما تحليش، سيل تو بلي ما تحليش. نو دي فوا نحب نقص عليك. وي بصح ودي فوا ما ريبونديتيش ولا اون في نوتر ميو باغ ميساج سي با ايفيدون باسكو نفوت نحل ميساج يروحوا لي كامل. اي كروي موا خلاصة الكلام اسيي دو وي بعثوا لي في لي كومونتير كيما قلت لكم المره الثانيه، بعثوا لي في لي كومونتير سهل عليك سهل عليا نعملوها سوغ نقولوها في لي ستوري. فوالا جيسبر كو فدناكم هاد المره. درت لكم باي باي بالوقت. وي ماما باي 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 بون عييت باسكو درناها بالخميس في الليل ماشي بالجمعه الصباح، راهي العشرة تاع الليل باش نخلو اكرام تواسيها وتجي في الموعد، باش تجينا في الموعد. Très bien. Maintenant, on vous dit au revoir. Au revoir. Et bisous. Allez, bye.